بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. من بعد ما شفنا الريزومي ديال ميكانيك دو بون ماتيريال، نشوفو هاد ليكزام هذا. كيف ما قلنا فيه جوج ديال بارتي، فيه البارتي ديال السينيماتيك اللي غنخدمو دابا، وفي هاد البارتي ديال لا ديناميك اللي غنخدمو من بعد ما نشوفو ريزومي 2. هادو هما لي نونسي ديالنا ديال هاد ليكزام هذا، نقراوهم نحاولو نفهموهم مزيان. Soit O, X, Y, un plan vertical d'un référentiel fixe supposé galilien. R اللي عندو O X Y Z دو باز إس جي كا، هاد لا باز أورتونورمي إي ديريكت. نحاولو نكتبو هاد المعطيات المهمة هنايا. عندنا R هو واحد غوبير قالينا فيكس يعني أبسولي، و لا باز ديالو هو إس جي كا. غنفهمو دابا هاد غاليليان هادي، هاد غاليليان غنديروها في الريزومي 2، ولكن غنهضرو عليها دابا باش نفهموها في هاد التمرين هذا. ريفيرونسيال غاليليان هو واحد ريفيرونسيال كيتحقق فيه البرانسيب دينيرسي، يعني مبدأ القصور، أولا بصيغة أخرى إلا بغينا نقولو واحد ريفيرونسيال غاليليان هو واحد ريفيرونسيال تيكون فيكس، وإلا مكانش فيكس تيكون كيدير لنا واحد الحركة، ولكن هاد الحركة تتكون حركة إزاحة مستقيمية منتظمة، ترونسلاسيون ريكتيلين إونيفورم. يعني فاش كيكون عندنا واحد الغوبير ولا واحد لوبجي كيدير لنا واحد ترونسلاسيون ريكتيلين يونيفورم، يعني حركة إزاحة مستقيمة منتظمة، فراه كيتسمى داك ريفيرونسيال غاليليان. غنكملو. عندنا ان بوان ام ماتيريال دو ماس بتيت ام سو ديبلاس سون فروتمون، يعني كتمشى بدون احتكاك سوغ ان تيج ال. هنايا البوان ام هادي كدير لنا واحد ديبلاسمون سون فروتمون فهاد لاتيج هذا اللي هو لاتيج ال، qui constamment, يعني toujours en contact par son extrémité O1 avec l'axe OX. يعني دائما هاد لاتيج هذا هو en contact في الاكستريميتي ديالو، هاد الاكستريميتي تا هي هاد النهاية هادي اللي غنسموها حنايا بوان O1، وهاد البوان O1 هادي دائما كاينة في هاد لاكس هذا OX. نكملو. لو بوان O1 se déplace sur l'axe OX، يعني هاد البوان هادي O1 كديبلاسينا في هاد لاكس هادي OX، يعني هاد لاتيج هذا دائما فهاد الاكستريميتي ديالو هادي غنسموها O1، ودائما هاد O1 هادي كتمشي لينا فهاد لاكس هذا، يعني تبقى دائما مرتبطة مع هاد لاكس هذا، يعني ماعادش تمشي لينا بحال هكا وما تمشي بحال هكا، دائما بقات تمشي لينا بحال هكا، تبقى دائما مرتبطة فهاد لاكس OX. نكملو. La tige elle effectue également un mouvement de rotation uniforme autour de l'axe O1 Z1، يعني كيف ما قلنا هاد O1 هادي دائما كتمشى لينا فهاد لاكس بحال هكا، وهاد لاتيج هذا هاد لاتيج ال كيدير لنا واحد الغوطاسيون اوتور ديال هاد O1 Z1، يعني Z1 كاينه خارجه بحال هكا. يعني الا بغينا نمثلوها هنايا، عندنا هذا هو Y وهذا هو X، وهذه هي X1 وهذه هي Y1، كدير لنا دائما واحد الغوطاسيون بحال هكا كدور لينا، يعني هاد الغوبير هذا كيدور لينا، كيدير لنا دوران على هاد لاكس هذا اللي هو O1 Z1 اللي خارج بحال هكا. من تكون فهمتو نحاولو نكملو. سوا R1 اللي عندو لوريجين ديالو هي O1 X1 Y1 Z1 اللي هي Z، يعني Z1 هي Z، يعني دائما كيبقاو اون باراليل هادو، يعني دائما هاد Z1 هادي هي Z. دو باز O1 E2 O3 orthonormé et direct un référentiel relatif lié à la tige L tel que l'axe O1 X1 confondu avec T. يعني عطاونا هاد R1 هادي ها هو R1، قالولنا هو واحد الغوبير ها هو غولاتيف. R1 هو ريفيرونسيال غولاتيف، يعني غادي يكون غولاتيف، وعندو لاباز ديالو هي O1 E2 O3. وهاد تي ان هادي هي الرياكسيون غنشوفوها في لا ديناميك، من بعد ما نشوفو البارتي ديال لا ديناميك غنشوفو هاد تي ان هادي. نكملو. قالنا لي بارامتر دو سيستيم سيغون او ان، يعني المسافة ما بين او ان، لا نورم ديال او ان كتساوي هي اكس دو تي. ها هي هاد المسافة من او حتى ل او ان سموها هنا اكس دو تي، كتعلق بالزمن، علاش دارو اكس دو تي، يعني هاد او ان هادي كديبلاصا لينا هنايا، يعني في هاد لانستونت هادي، في هاد اللحظة هادي كاينة او ان كاين هنايا، ولكن في واحد اللحظة أخرى تقدر تكون هنا تقدر تكون هنايا. نكملو. و عطاونا كذلك لا ديستونس او ان ام كتساوي هي غو دو تي. ها هي هاد المسافة او ان ام هي غو دو تي، عطاوها هنا هي غو. وكاينة لونغل في كاينة اونتر اي و او ان، ها هي كاينة اونتر اي، ها هي اي و او ان هي هادي، وكتساوي هي اوميغا تي، نكتبوها هنايا في كتساوي هنا هي اوميغا تي.
نبداو دابا الأسئلة ديالنا باش نجاوبو. أول سؤال في البارتي ديال لا سينيماتيك قالو لينا ريفيرونسيال R1 est galilien، يعني واش هاد الريفيرونسيال هذا R1 واش غاليليان، وقال لك جوستيفي كاليغمون فوتر ريبونس، يعني دابا واش هاد الريفيرونسيال هذا R1 هذا واش غاليليان. حنا قلنا باش يكون ريفيرونسيال غاليليان خاص يكون اما هذاك الريفيرونسيال يكون فيكس بحال هاد R هذا اللي هو فيكس، يعني هاد R هذا هو غاليليان وكان مطلوب منا R1، ولا كان في حركة يعني خاص يكون عنده واحد الموفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم، يعني حركة إزاحة مستقيمية منتظمة. وحنا عندنا هاد إغ أن هذا هو هذا هو اللي هاد لاطيج هذا، يعني مرتبط مع هاد لاطيج هادي، وهاد لاطيج هادي اش كدير لينا، كدير لينا واحد الموفمون ديال غوتاسيون يونيفورم، يعني كدير لنا موفمون ديال غوتاسيون ماشي ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم، غوتاسيون. يعني هاد إغ أن هذا ماشي غاليليان، يعني إغ أن نو غاليليان. عندنا إغ أن n'est pas référentiel galilien. Galilien justifie votre réponse car ne fait pas une translation rectiligne uniforme. يعني هاد إغ أن هذا ماشي غاليليان. غنكملو خصنا دابا دوزيامون قالو لينا déterminer le vecteur vitesse de rotation de R1 par rapport à R اللي هي أوميغا de R1 par rapport à R. دابا نحسبو أوميغا de R1 par rapport à R، يعني لا روتاسيون ديال هاد إغ أن هادي par rapport à R. واش إغ أن كيدير لنا روتاسيون par rapport à R؟ كيدير لنا روتاسيون. علاش؟ هو عندنا إغ أن اللي هي لاطيج، ولاطيج كدير لنا روتاسيون بارابور أو زد، و زد شنو هو هاد أو أن و زد أن اللي هي هاد زد هادي زد أن اللي هي زد، و زد راه كاينة فهاد الريفيرونسيال هذا إغ، يعني كدير لينا واحد غوتاسيون، يعني هاد إغ أن كيدير لنا واحد غوتاسيون بارابور إغ، مطلوب منا نحسبو هاد فيكتور روتاسيون. غادي نمشيو دابا لديك الريزومي اللي درنا اللي هي هادي، وغنديرو هاد الفورميل هادي ديال ديريفاسيون دان فيكتور اللي هي هادي. كنشدو قلنا واحد فيكتور من داك الريفيرونسيال وكنديريفيوه بارابور لداك الريفيرونسيال فاش كاين هو بلس اوميغا فيكتوريال لداك الفيكتور. يعني هنايا غنشدو واحد فيكتور من داك الريفيرونسيال ديال إغ أن، عندنا حنا بغينا روتاسيون ديال إغ أن، عندنا هنايا إغ أن نهزو واحد فهادو، نهزوه سوا أو أن ولا أو دو ولا أو تروا. أو تروا ماش نهزو حيت أو تروا هي زد أن، و زد أن اللي هي زد، يعني نهزو سوا أو أن ولا أو دو. نخدمو بأو أن، نديرو هادي نطبقوها على أو أن، هاد العلاقة هادي نطبقوها على أو أن، هادي كيف ما هي. قلنا غنديرو لا ديريفي ديال أو أن بالنسبة للزمن بارابور إر اللي هو هذا، كتساوي هي لا ديريفي ديال أو أن بالنسبة للزمن بارابور لداك الريفيرونسيال اللي كتنتمي ليه هي بارابور إر أن دي غولاتيف بلس لا روتاسيون فيكتور فيتاس دو روتاسيون اللي بغينا ديال إر أن بارابور إر ديال إر أن بارابور إر فيكتوريال أو أن. قلنا هاد أو أن هادي هي فيكس بالنسبة لإغ أن، يعني هادي تعطينا زيرو. غتبقى لينا لا ديريفي ديال أو أن بالنسبة للزمن بارابور إر. قلنا غنديرو ديك نديرو هاد الطريقة هادي، عندنا أو أن أو دو أو تروا، وغنشوف هاد لوسونس هذا. عفوا هادي نديروها في برودوي فيكتوريال. حنا دابا غنطبقو لا ديريفي، يعني غناخدو هذا نحاولو نرسموه هنايا، نرسموه يكون باين. عندنا هادي هي إي أن، عفوا هادي هي إي اللي هي هادي، و جي هي هادي، نرسموها هنا باش تبان. جي هي هادي، وغنديرو واحد ترونسلاسيون، غنهزو هذا نجروه هنايا بحال هكا. قلنا الترونسلاسيون مكيأثرش على لي فيكتور، يعني نديرو واحد الازاحة لهذا هنايا، غتولي عندنا أو أن غتولي هنايا، يعني غتولي عندنا هادي هي أو أن، وهذا هو الفيكتور أو دو، وهنا غتكون لونغل في، وهنا كذلك لونغل في. هاد الطريقة باش نحسبو لا ديريفي كيفما شفنا في الكور في الأول ديال الميكانيك دو بوان. شفنا بزاف الطرق وبيناتهم هاد الطريقة، ولقينا هادي هي أسهل طريقة. يعني غنديرو لا ديريفي ديال أو أن بالنسبة للزمن. قلنا لا ديريفي ديال أو أن يعني غنمشيو فهاد لوسونس هذا، عندنا فين كنمشيو فهاد لوسونس هذا، يعني هي في بوان، يعني تعطينا هي في بوان، هادي تعطينا هي في بوان، واحد فيكتور كتكون بيربونديكولار لديك أو أن اللي هي أو دو. هي هنا كاينة بيربونديكولاريتي، هادي كاينة هنايا بيربونديكولاريتي، يعني تكون عندنا أو دو، يعني في بوان أو دو.
اللي كتساوي عندنا هادي هي صفر، غتبقى لنا هي أوميغا ديال إغ أن بارابور أ إغ فيكتوريال أو أن. قلنا إلا بغينا دابا أوميغا كاين طريقة ساهلة، غنخرجو أوميغا غنجيبوها هنايا، غتولي عندنا أوميغا ديال إغ أن بارابور أ إغ كتساوي هي، غنكتبوها هاد أو أن هادي فيكتوريال وندو هادي لهاد الطرف هادي هي في بوان أو دو، يعني أوميغا ديالنا اللي بغينا حنايا فيكتور دو روتاسيون دو إغ أن بارابور أ إغ كتساوي هي، قلنا في بوان توقع لنا حيتاش في بوان، وعندنا أو أن فيكتوريال أو دو، يعني عندنا الفيكتور أو أن فيكتوريال أو دو، غنطبقو هادي كيف ما قلنا أو أن فيكتوريال أو دو، غنشوفو هاد لوسونس بحال هكا غتعطينا أو تروا. حنا جاوبنا على السؤال الثاني. نحاولو نكتبوها هنايا حيت نقدرو نبغوها نحتاجوها نرجعو ليها. عندنا أوميغا دو إغ أن بارابور أ إغ إيكال في بوان أو تروا. نكملو دابا وصلنا السؤال الثالث تخوازيامون. شوفو شنو طالبين منا، قالولينا exprimer les vecteurs de base I J K en fonction des vecteurs de la base O1 O2 O3. يعني غادي نعرفو I و J و K بالنسبة ل O1 O2 O3. هاد الكيستيون هذا ساهل شوية، نعاودو نكتبو هذا هنا باش يبان لينا مزيان. عندنا هادي هي J وهادي هي I، هادي هي J وهنا عندنا I، هنا عندنا O1 وهنا عندنا O2. هنا غيكون موان أو أن يعني العكس ديالو، يعني غتكون موان أو أن، وهنا غتكون كذلك موان أو دو، هنا غتكون عندنا موان إي، هنايا موان إي، وهنايا موان جي. غتكون عندنا هادي اللي خارجة بحال هكا اللي هي، نحاولو نكتبوها هنايا، غنرمزو لها ببوان بحال هكا، إلا كانت خارجة طالعة بحال هكا الفوق كنرمزو لها ببوان، كانت داخلة كنرمزو لها بحال هكا. حنا عندنا خارجة هنا تكون خارجة، هادي هي زد اللي هي كا، واللي هي أيضا أو تروا. يعني حنا بغينا إي جي كا أون فونكسيون ديال أو أن أو دو أو تروا. عندنا نخرجوهم ساهلين دابا، نكتبوهم بهاد اللون هذا. عندنا أو أن شحال كتساوي، قلنا هنا عندنا الزاوية في، هنا كذلك غتكون في، هنا يكون خاوي وهنا كذلك غتكون في، وهنا غيكون خاوي وهنا كذلك غتكون لونغل في. يعني إلا بغينا حنايا إلا بغينا إي أن، حنا السؤال طالبين منا نخرجو إي و جي و كا، يعني غنخرجو إي، يعني إي طالبين منا ماشي أو أن، إي كتساوي، قلنا البلاصة اللي فيها الزاوية غتكون هي كوسينيس، مفيهاش الزاوية تكون هي السينيس، يعني ساهلة. يعني غنجيو هنايا شنو هاد البلاصة هادي فيها الزاوية، يعني تكون هي كوسينيس، يعني تكون عندنا هي كوسينيس في بالنسبة ل أو أن، والبلاصة مفيهاش الزاوية هي السينيس، يعني هنا مفيش الزاوية هي إي كاينة ما بين أو أن و موان أو دو، يعني غتكون هنايا كوسينيس وهنا غيكون السينيس، هنا يكون عندنا السينيس ديال في بالنسبة لاش، بالنسبة لموان أو دو، بالنسبة لموان أو دو. ولا بغينا جي حتى هي نفس الطريقة، هي جي كاينة ما بين أو أن و أو دو، نبداو بأو أن هي الأولى باش نمشيو بالترتيب أو أن أو دو أو تروا. هاد البلاصة هادي اللي فيها مفيهاش الزاوية هي قلنا هي السينيس، يعني يكون عندنا ولاد السينيس ديال في بالنسبة لأو أن، وهنا هي البلاصة اللي فيها الزاوية يكون هو كوسينيس، وهادي راه بليس، يعني تكون هي بليس كوسينيس في أو دو. بقات لينا كا قلنا كتساوي هي أو تروا. دابا وصلنا كيستيون 4. شوفو شنو طالبين منا، قالوا لنا ديتيرميني لو فيكتور بوزيسيون او ام، يعني هذا او ام اللي هو هذا، بان لكم هو هذا او ام، قلنا نحسبوه دون لا باز او 1 او 2 او 3، يعني غيكون عندنا في لا باز او 1 او 2 او 3. نكملوا، عندنا او ام شحال كتساوي، هي هادي او ام، نديرو علاقة شغل هنا ندخلو او 1، ولا راه باينة هي او ام هي او 1 بلس او 1 او ام، يعني ندخلو علاقة شغل هنايا في الوسط ندخلو او 1، عندنا او 1 بلس او 1 ام. نكملو اللي كتساوي كذلك، إلا بغينا قلنا هي لا نورم ديال او او 1، يعني المسافة ديال او او 1
في المتجه الموجهة ديالها، يعني هذه هي المسافة في المتجه الموجهة. شنو هي المتجه، شنو هي فيكتور انيتير ديال هاد او ان اللي هي اي، ها هي اي، يعني او ان سويفون اي بلس لا نورم ديال او ان ام الفيكتور انيتير ديالها يعني المتجه الموجه، ها هي او ان ام المتجه الموجه ديالها هي او ان، هي او ان. نكملو، عطاونا حنا هنايا او ان عطاوها لينا اللي هي هادي، هي اكس دو تي، يعني هي اكس اللي كتساوي هي اكس اولا اكس دو تي، يمكن نكتبوها اكس ولا اكس دو تي بحال هكا سويفون اي بلس هاد او ان ام تي عطاوها لينا اللي هي غو دو تي، اللي هي غو دو تي سويفون او ان. ولكن باقي ما كملناش، حنا لقينا في لا باز ديال اي، ولقينا هنا كذلك او ان، حنا بغينا دون لا باز او ان او دو او تروا، يعني غنعوضو هاد اي هادي بهادشي اللي لقينا هنايا. هذا بقى هنا كتساوي هي إكس عامل كوسينيس في أو أن، كوسينيس في بالنسبة لأو أن موان سينيس في بالنسبة لأو دو بلس غو أو أن. أولا نكتبوها بهاد الطريقة هادي، نجمعو هاد أو أن هادو في واحد الجهة، تبقى لينا هي إكس كوسينيس في بلس غو، هادشي كامل عامل أو أن، هاهي إكس كوسينيس في أو أن اللي هي هادي إكس كوسينيس في أو أن، وبقات لينا غو أو أن اللي هي هادي غو أو أن ناقص إكس فوا سينيس في أو دو، هاهي ناقص إكس فوا سينيس في أو دو. سانكيامون اشنو طالبين منا؟ كالكولي ديريكتومون دون لا باز أو أن أو دو أو تروا. اش غادي نحسبو؟ قالنا كالكولي ديريكتومون يعني نحسبوها مباشرة. لا فيتاس ابسولي دو بوان ام اللي هي في دو بوان ام بارابور ار، حيتاش ار عندنا هو الريفيرونسيال ابسولي، و بي قلنا لاكسيليراسيون ابسولي دو بوان ام اللي هي غاما دو بوان ام بارابور ار، يعني قلنا غادي نحسبو ديريكتومون، يعني نطبقو هاد العلاقة هادي، يعني نطبقو ديال لا فيتاس ابسولي مباشرة هي هادي لا فيتاس ابسولي دو بوان ام، قلنا هي لا فيتاس دو بوان ام بارابور الغوبير لي ابسولي اللي هو عندنا هنايا هو ار، اللي كتساوي لا ديريفي ديال الفيكتور بوزيسيونيل اللي حسبنا اللي لقينا دابا بالنسبة للزمان بارابور ار. نحاولو نكتبوها هنايا، قلنا لا فيتاس ابسولي دو بوان ام، لا فيتاس ابسولي دو بوان ام اللي كتساوي هي لا فيتاس ديال بوان ام بارابور غوبير ابسوليد او لا ريفيرونسيال ابسوليد اللي هو ار، اللي كتساوي لا ديريفي ديال غنمشيو لوريجين ديال لابسوليد اللي هو او حتى البوان ام، لوريجين ديال لابسوليد او حتى البوان ام، يعني هي او ام، لا ديريفي ديال او ام بالنسبة للزمن بارابور ار. هاد او ام هادي هي هادي كتبنا هنايا، هي كنا لقيناها قبيله كيستيون 4، يعني غنديرو لا ديريفي ديال هادشي هذا. نحاولو نحسبوها مباشرة، لا فيتاس ابسوليت دو بوان ام شحال كتساوي لنا، غنديرو لا ديريفي ديال هادشي هذا كاملو. عندنا اكس فونكسيون دو تي، يعني عندنا اكس دو تي، يعني غتكون عندنا كتغير بالنسبة للزمن، يعني غتكون عندنا اكس بوان، لا ديريفي ديال اكس هي اكس بوان، هي اكس بوان كوسينيس في بليس، ولا باش متلفوش نديروها بشوية بشوية، قلنا لا فيتاس ابسوليت ديال بوان ام هي لا ديريفي ديال او ام، او ام عندنا هي لا ديريفي بالنسبة للزمن ديال اكس اللي هي هادي اكس كوسينيس في بليس غو بالنسبة ل او ان موان اكس سينيس في بالنسبة ل او دو، هادشي كاملو بارابور ار، بارابور ريفيرونسيال ار. غادي نحسبوها دابا، اللي كتساوي عندنا لا فيتاس ابسوليت ديال بوان ام كتساوي هي لا ديريفي ديال اكس، يعني غنديريفيو هادي ونخليو هادي كونستونط، ومن بعد غنخليو هادي كونستونط ونديريفيو هادي، ومن بعد غنديريفيو هادي، ومن بعد غنخليو هادشي كامل كونستونط ونديريفيو هادي. نكملو نشوفو الطريقة دابا كيفاش. قلنا لا ديريفي ديال اكس اللي هي اكس بوان، غنخليو هادي كونستونط كوسينيس في، واش دابا غنخليو اكس كونستونط، يعني تكون عندنا هي اكس، نديرو هنا اكس، لا ديريفي ديال كوسينيس هي موان سينيس، غتكون عندنا هي في بوان، غنخرجو هاد في هادي نديروها لا ديريفي
هي في بوان موان سينيس، هي موان هنايا سينيس ديال في. دابا ديريفينا هاد الجوج هادو باش نديريفيو هادي، غاديريفي ديال غو اللي هي غو بوان بليس غو بوان هادشي كامل بالنسبة ل او ان. دابا غنخليو هادشي كامل كونستون ونديريفيو او ان بليس اكس كوسينيس في بشوية عليكم تخدموها زائد غو. هاد الطريقة هادي باش تخدموها، هاد الطريقة راه ساهلة غتسهل عليكم في الامتحان باش تستغلوا الوقت شوية. يعني تخدموا بحال هكا، يعني في الأول ديريفينا هادشي لداخل خلينا هادشي كونستونط، فاش غنجيو نديريفيو هادشي لداخل غنبداو من الأولى نديريفيوها ونخليو هادي كونستونط، من بعد غنخليو هادي كونستونط نديريفيو هادي، ومن بعد غنديريفيو هادي، ومن بعد غنخليو هادشي كامل كونستونط ونمشيو نديريفيو هادي. يعني لا ديريفي ديال او ان نديروها هنايا. قلنا هنا عندنا هادي عندنا هي جي، وهادي عندنا هي اي، هادي عندنا هي او ان، وهادي عندنا هي او دو، وهادي عندنا هي في. حنا بغينا لا ديريفي ديال او ان، لا ديريفي ديال او ان هي في بوان او دو، هاهي في بوان او دو، عندنا هي في بوان او دو. يعني كملنا دابا لا ديريفي ديال هاد البارتي هادي، نمشيو نديريفيو هادي. غنديريفيو دابا عطيني هاد اكس هادي عطاني لينا هي ناقص اكس بوان، لا ديريفي ديال اكس هي اكس بوان سينيس في او دو. دابا غنخليو اكس كونستونط نديريفيو نخليو اكس كونستونط نديريفيو السينيس، بقينا هي ناقص اكس، لا ديريفي ديال السينيس هي كوسينيس، يعني غنديريفيو هادشي لداخل هي في بوان كوسينيس في بالنسبة ل او دو. دابا بقات لينا هاد او دو هادي هي اللي بقات دابا، غنخليو هادشي كامل كونستون نديريفيو او دو، بقينا هي ناقص اكس سينيس ديال في. لا ديريفي ديال او دو هي من هنايا، لا ديريفي ديال او دو قلنا هادي هي او ان، غتكون عندنا هادي هي موان او ان، وهادي هي موان اي. هنا كاين عندنا في، عفوا هنا كاينه في، وكذلك هنا كاينه في. يعني لا ديريفي ديال او دو ها هي في بوان بالنسبة لموان او ان، يعني هي في بوان لا ديريفي ديال او دو بالنسبة للزمن بارابور ا ار كتساوي هي موان في بوان بالنسبة ل او ان. غنزيد نعوضوها هنايا، قلنا هي موان في بوان، غتبقى لينا هي موان في بوان، يعني تولي هنا بليس، غتولي في بوان هنايا بالنسبة ل او ان. نكملو دابا حسبناها، لقينا لا فيتيس ابسوليت دو بوان ام كتساوي، كاين دي تيرم هنايا كيتشابهو اللي غادي يمشيو. عندنا هنايا ناقص اكس في بوان سينيس في، وعندنا هنايا زائد اكس في بوان سينيس في بالنسبة ل او ان، بالنسبة ل او ان يعني هذا غادي يمشي مع هذا. وكذلك عندنا هنايا عندنا ناقص اكس بوان سينيس، عفوا عندنا ناقص اكس في بوان كوسينيس في او دو، وعندنا كذلك هنايا هيا اكس كوسينيس ها كوسينيس، كوسينيس في هادي كوسينيس في او دو ا او دو، وهاد في بوان هي في بوان. هنا عندنا بليس هنا عندنا موان، يعني غتمشي هادي مع هادي، وغتبقى لينا بالنسبة ل او ان غتبقى لينا هي اكس بوان كوسينيس في بليس غو بوان هادشي كامل سويفون او ان بليس. هنا كذلك غتبقى لينا هي غو، هي غو في بوان، غو في بوان ناقص اكس بوان سينيس في بالنسبة او دو. هادي هي لا فيتاس ابسوليت ديال بوان ام. وصلنا ل 5 بي طلبو منا لاكسيليراسيون ابسوليت. نطبقو هنايا حتى ديريكتومون، هاهي عندنا في العلاقة هنايا في الريزومي، عندنا لاكسيليراسيون ابسوليت هي لا ديريفي ديال لا فيتاس ابسوليت، يعني غنديريفيو هاد لا فيتاس هادي اللي لقينا هنايا. عندنا لاكسيليراسيون ابسوليت ديال بوان ام اللي كتساوي هي، كنكتبو هاكا لاكسيليراسيون ديال بوان ام بالنسبة ريفيرونسيال لي ابسوليت اللي كتساوي لا ديريفي ديال لا فيتاس ابسوليت ديال بوان ام بالنسبة للزمن بارابور ا ار، يعني كتساوي لينا لا فيتاس لاكسيليراسيون ابسوليت كتساوي هي لا ديريفي ديال هادشي هذا، هي لا ديريفي بالنسبة للزمن ديال اكس بوان كوسينيس في بليس في بوان بالنسبة ل او ان
زائد غو في بوان ناقص إكس بوان سينيس في بالنسبة لأو2. نفس الطريقة حتى هي غنديرو لا ديريفي ديال هادشي هذا كاملو اللي غتساوينا لاكسيليغاسيون ابسوليت ديال بوان ام غتساوينا قلنا لا ديريفي ديال اكس هادي اكس، لا ديريفي ديال اكس بوان هي اكس دو بوان هي اكس جوج النقاط، نخلو كوسينيس في كونستونت زائد لا ديريفي غنديريفيو دابا هاد كوسينيس هادي، لا ديريفي ديال كوسينيس قلنا هو موان سينيس يعني تبقى لينا هنا موان، غنخلو اكس بوان كونستونت اكس بوان كونستونت سينيس في هاد في هادي خاصنا نديريفيوها هي الأولى هي في بوان اكس بوان سينيس في زائد لا ديريفي ديال في ديال هادي عندنا غو هادي غو ماشي في هادي عندنا غو بوان لا ديريفي ديال غو بوان هي غو دو بوان هادشي كاملو بالنسبة ل او ان. دابا غنخلو هادشي كاملو كونستونت و نديريفيو او ان يعني زائد اكس بوان كوسينيس في بليس غو بوان لا ديريفي ديال او ان كيفما شفنا هي في بوان او دو هي في بوان او دو. دابا غنمشيو على التيرم هادي بقى لينا هو هذا لا ديريفي ديال غو هي غو بوان هنا لا ديريفي ديال غو بوان في بوان دابا نديريفيو في بوان نخلو غو كونستونت زائد غو في دو بوان لا ديريفي ديال في بوان هي في دو بوان ناقص لا ديريفي ديال هاد اكس بوان هادي هي اكس دو بوان عطنا اكس دو بوان ونخلو هادي كونستونت هي سينيس في دابا نخلو اكس بوان كونستونت نديريفيو هاد سينيس هادي تبقى لينا هي ناقص اكس بوان لا ديريفي ديال سينيس في هي كوسينيس في تبقى لينا هي في بوان كوسينيس في هادشي كامل بالنسبة او دو. دابا نخلو هادشي كامل كونستونت ونديريفيو او دو بقينا زائد هي غو في بوان موان اكس بوان سينيس في لا ديريفي ديال او دو قلنا هي ناقص غتولي هنا عندنا ناقص في بوان او ان. نكملو حنا عندنا في المعطيات هادي عندنا في كتساوي هي اوميغا تي عندنا في غادي نكتبوها بشي لون مغاير عندنا في كتساوي اوميغا تي وعندنا روتاسيون انيفورم يعني اوميغا لا روتاسيون يعني الموفمون ديال روتاسيون هي اوميغا لا روتاسيون عندنا هي اوميغا كتساوي كونستونت يعني انيفورم يعني منتظمة يعني هاد اوميغا هادي كتساوي كونستونت هادي عندنا في ماشي في بوان عفوا يعني في بوان شنو هي في بوان هي لا ديريفي ديال في يعني لا ديريفي ديال في هي لا ديريفي ديال هادشي ولا ديريفي ديال اوميغا تي بالنسبة للزمان تبقى تمشي تي مع تي عندنا هي لا ديريفي ديال اوميغا تي بالنسبة للزمان بارابور ار غتمشي هنا تي مع ديريفي ديال تي يعني دي دو تي على دي تبقى لنا اوميغا كتساوي اوميغا يعني في دو بوان هي لا ديريفي ديال في بوان متفقين في دو بوان لا ديريفي ديال في بوان يعني لا ديريفي ديال اوميغا يعني هاد اوميغا هادي قلنا كونستونت ولا ديريفي ديال واحد كونستونت عطينا هي صفر يعني هاد في دو بوان هادي فيما لقينا في دو بوان نعوضوها بصفر يعني هذا عطينا زيرو هادي أول حاجة. وعندنا كذلك هنايا دي تيرم لي كيتعاودو عندنا هنايا عندنا في بوان إكس بوان سينيس في بالنسبة ل أو أن وعندنا هنا كذلك إكس بوان لي هي هادي في بوان ها هي سينيس في هي هادي أو أن هي أو أن هنا عندنا موان وهنا عندنا موان في موان هي بليس يعني غتمشي لينا هادي مع هادي. عندنا كذلك إكس بوان كوسينيس في بوان لي هي هادي إكس بوان كوسينيس في بوان بالنسبة ل أو دو هنا كذلك بالنسبة ل أو دو هنا عندنا بليس وهنا عندنا موان يعني غتمشي لينا هادي مع هادي وغتبقى لينا لاكسيليغاسيون ديالنا هي نحاولو عندنا لاكسيليغاسيون أبسوليت دو بوان إم كتساوي عندنا إكس دو بوان كوسينيس في وعندنا كذلك غو دو بوان هنا بليس غو دو بوان بالنسبة ل أو أن وكذلك عندنا بالنسبة ل أو أن عندنا هي غو في بوان في بوان هي في بوان أو كاري وفي بوان قلنا هي أوميغا نعوضوها بأوميغا
أحسن نعوضها بأوميغا، يعني زائد غو في بوان، يعني هي أوميغا، عفوا أوميغا أو كاري، هادشي كامل. وبالنسبة ل أو أن بليس، وبالنسبة ل أو دو عندنا هنايا غو بوان في بوان، وهنا كذلك غو بوان في بوان، يعني لا سوماسيون ديالهم بجوج، يعني هي جوج غو بوان في بوان، هي جوج غو بوان في بوان، قلنا هي أوميغا، نكتبوها أوميغا بليس عندنا بقات لينا كذلك إكس دو بوان سينيس في، يعني كاينة موان، هاد الموان هنايا تكون موان إكس دو بوان سينيس في. حاولت ننتبهو شوية، كيبغي شوية التركيز. بالنسبة ل أو دو، هاد الطريقة اللي عطيتكم راه ساهلة باش تخدمو بها في ليكزام، كتستغلو بها الوقت في لا ديريفي في الحساب، وهادي هي لاكسيليغاسيون ديالنا، لاكسيليغاسيون أبسوليد، وهادي هي لا فيتاس أبسوليد بالنسبة إلا درنا كالكول ديريكت. كمل دابا وصلنا سادسا، بقينا ديتيرمين دون لا باز أو أن أو دو أو تروا دو إغ أن. عندنا قلنا أول حاجة نحسبو لا فيتاس غولاتيف ديال بوان إم، باش نحسبو لاكسيليغاسيون غولاتيف، من بعد نحسبو لا فيتاس دونطرينمون، من بعد لاكسيليغاسيون دونطرينمون، ومن بعد نحسبو لاكسيليغاسيون دو كوريوليس. وفي الآخر نستنتجو بلي لا لوا دو كومبوزيسيون كتحقق لينا فهاد لي كالكول بجوج، سوا كالكول ديريكت ولا بهاد الكومبوزيسيون ديال لي فيتاس و لي زاكسيليغاسيون. يعني نبداو بأول حاجة هي لا فيتاس غولاتيف، نبغيو منا لا فيتاس غولاتيف دو بوان إم. شوفو الغوزيمي كنا كتبناها، هي لا فيتاس غولاتيف ديال بوان إم، قلنا هي لا فيتاس ديال بوان إم بارابوغ الغوبير لي غولاتيف، اللي هي لا ديريفي ديال لوريجين ديال الغوبير غولاتيف اللي هو أو أن بالنسبة لإم، يعني من أو أن حتى لإم بالنسبة للغوبير غولاتيف، هنايا إغ أن نسيتها. نكملو، قلنا لا فيتاس غولاتيف ديال بوان إم كتساوي هي لا فيتاس ديال بوان إم بارابور الغوبير غولاتيف اللي عندنا هنا، غوبير غولاتيف هو إغ أن، يعني بارابور إغ أن، اللي كتساوي هي لا ديريفي لوريجين ديال الغوبير غولاتيف اللي هي أو أن، اللي هي أو أن حتى الإم، يعني فيكتور بوزيسيون أو أن إم بالنسبة إغ أن بالنسبة للغوبير غولاتيف. نكملو، يعني لا فيتاس غولاتيف دو بوان إم كتساوي هي، قلنا أو أن إم ماشي هي أو إم، كاين اللي غيمشي يدير أو أن إم هي أو إم، ولكن لا، هاهي كنا لقيناها قبيلة. عندنا أو إم كتساوي هي أو أن بلس أو أن إم، أو أن إم شحال عطاوها لينا؟ عطاوها لينا هي غو أو أن، لقينا هي غو أو أن، يعني غادي نعوضها بغو أو أن، يعني مباشرة عندنا أو أن إم اللي هي هادي، كنخرجوها من هنا مباشرة، أو أن إم اللي هي غو بالنسبة لأو أن، اللي هي لا ديريفي ديال غو بالنسبة لأو أن بارابوغ ا طون بالنسبة غوبير غولاتيف إغ أن، اللي غتساوي لينا لا فيتاس غولاتيف كتساوي لا ديريفي ديال غو هي غو بوان، نخلو أو أن كونستونت هي أو أن بلس لا ديري، نخلو غو كونستونت لا ديريفي ديال أو أن، أو أن عندنا فيكس بالنسبة لإغ أن، يعني عطينا زيرو، حيت أو أن عندنا فيكس بالنسبة لإغ أن كتنتمي ليها، يعني مباشرة لا فيتاس غولاتيف هي هادي. شو دابا البي قالو لينا لاكسيليغاسيون غولاتيف، ها هي بي لاكسيليغاسيون غولاتيف ما هي إلا لا ديريفي ديال لا فيتاس غولاتيف، ها هي كتبناها هنايا لاكسيليغاسيون غولاتيف اللي هي هادي، هي لا ديريفي ديال لا فيتاس غولاتيف بالنسبة لغوبير غولاتيف، يعني لاكسيليغاسيون غولاتيف دو بوان إم كنكتبو بهاد الطريقة هادي، هي لاكسيليغاسيون ديال بوان إم بارابور إغ أن اللي هو غولاتيف، اللي كتساوي هي لا ديريفي ديال لا فيتاس غولاتيف ديال بوان إم بارابوغ غوبير غولاتيف. إلا عطينا لاكسيليغاسيون غولاتيف ديالنا ديال بوان إم كتساوي هي لا ديريفي ديال هادشي هذا، هي لا ديريفي ديال فيتاس غولاتيف اللي هي غو بوان أو أن بالنسبة لإغ أن، اللي غتساوي كذلك لاكسيليغاسيون غولاتيف ديالنا ديال بوان إم تاهي مباشرة لا ديريفي ديال غو هي غو دو بوان بالنسبة لأو أن بليس نخلو غو بوان كونستونت ديريفي أو أن، أو أن كتنتمي لإغ أن، يعني غيعطينا صفر.
لا ديريفي ديال او ان بالنسبة ل ار ان هي صفر، يعني هي هادي لاكسيليغاسيون ديالنا. نكملو دابا نمشيو للسي. ها هو السي طالب منا لا فيتاس دونطرينمون ديال بوان ام، يعني السي بغاو منا لا فيتاس دونطرينمون ديال بوان ام اللي كتساوي هي هادي. لا فيتاس دونطرينمون شفنا هي لا ديريفي ديال او ان بالنسبة للزمن بارابور ا ار بليس فيكتور دو روتاسيون دو ار ان بارابور ا ار فيكتوريال او ان ام. قلنا هي نكتبوها هنايا هي لا ديريفي ديال، قلنا غنمشيو للغوبير اللي هو ابسوليد لوريجين ديالو هي او فيكتور بوزيسيون مع لوريجين ديال غوبير غولاتيف هي او ان اللي هي او ان بالنسبة للزمن بارابور ا ار بليس فيكتور دو فيتاس دو روتاسيون ديال ار ان بارابور ار فيكتوريال او ان ام اللي كتساوي كذلك لا ديريفي ديال هادي عندنا كذلك لقيناها في الاول. ها هي عندنا او ان هي اكس اي اللي هي اكس اي، نعوضوها اكس اي هنايا هي لا ديريفي ديال اكس اي بالنسبة للزمن بارابور ار بليس هادي لقيناها كذلك قبيلة كنا كتبنا هنا هي في بوان او تروا، في بوان قلنا كتساوي اوميغا، هي اوميغا او تروا، هي اوميغا او تروا فيكتوريال او ام، او ام اللي قلنا هي غو، هي غو او ان، هي غو او ان. ونحسبوها كذلك كتساوي هنا لا ديريفي ديال اكس هي اكس بوان، نخلو اي كونستونت بليس نخلو اكس كونستونت ديريفيو اي، لا ديريفي ديال اي بالنسبة ل ار كونستونت يعني عطاتنا صفر زائد زيرو بليس اوميغا، نحسبوها هادي مباشرة اوميغا او تروا، عندنا اوميغا فوا غو، اوميغا فوا غو بقينا او تروا فيكتوريال او دو، عفوا او ان، عندنا او ان عندنا كذلك او دو عندنا او تروا. قلنا غنشوف هاد لوسونس بحال هكا، عندنا او تروا فيكتوريال او ان، او تروا فيكتوريال او ان عطينا او دو، غتكون لينا او دو. هادي لا فيتاس دونطرينمون ولكن باقي مكملناش ديال بوان ام، خاصنا نعوضو هاد اي هادي لا باز او ان او دو او تروا اللي طلب منا هنايا، طلب منا في لا باز او ان او دو او تروا. كنا حسبنا درنا في كيستيون 3 هي هادي، خرجنا اي كتساوي كوسينيس في او ان موان سينيس في او دو، يعني غنعوضوها هنايا بقينا كتساوي هي اكس بوان عامل كوسينيس في او ان موان سينيس في او دو بليس اوميغا فوا غو فوا او دو. نكتبوهم بالترتيب. لا فيتاس دونطرينمون دو بوان ام كتساوي هي اكس بوان بالنسبة ل او ان كاينة اكس بوان كوسينيس في او ان، وبالنسبة ل او دو كاينين هاد الجوج هادو بليس عندنا غو اوميغا اللي هي هادي موان سينيس في، هادو كاملهم كاين واحد اكس بوان ندخلو هنايا بالنسبة ل او دو. دابا غنشوفو دي طالبين منا لاكسيليراسيون دونطرينمون، هاهي دي كيف ما قلنا في الريزومي لاكسيليراسيون كان يقول لنا هي لا ديريفي ديال لا فيتاس دونطرينمون، ولكن خطأ، لا لاكسيليراسيون دونطرينمون بوحدها، لاكسيليراسيون دونطرينمون ديال بوان ام كيف ما شفنا في الريزومي هي لا ديريفي او كاري ديال او ان ديال او ان بالنسبة للزمن بارابور ار بليس لا ديريفي ديال فيكتور دو روتاسيون فيكتوريال او ان ام بليس اوميغا فيكتوريال اوميغا فيكتوريال او ان ام. نكتبوها هنايا هي لا ديريفي او كاري ديال او ان بارابور ار بليس لا ديريفي ديال اوميغا اللي هي اوميغا بوان دو ار ان بارابور ار فيكتوريال او ان ام بليس اوميغا فيكتوريال هنا ديال ار ان بارابور ار اوميغا دو ار ان بارابور ار فيكتوريال او ان ام. نكملو هاد لا ديريفي او كاري ديال او ان، كنا حسبنا لا ديريفي ديال او ان، يعني غنشدو لا ديريفي هادي ونديروها عاود نديريفيوها هي لا ديريفي او كاري
وغادي شحال خرجت لينا هي إكس بوان إي، يعني لا ديريفي ديالها هي إكس دو بوان، لا ديريفي ديال إكس بوان هي إكس دو بوان بالنسبة لإي، بلوس قلنا أوميغا شحال خرجت لينا فيكتور غوطاسيون، خرجت لينا هي أوميغا أو تروا، يعني لا ديريفي ديال هادي أوميغا بوان، لا ديريفي ديال أوميغا قلنا كونستون، يعني عطينا صفر، يعني عطينا صفر فيكتوريال أو إم، يعني هادي كاملة صفر، صفر فيكتوريال شي عدد شي فيكتور هي زيرو، بلوس أوميغا لي هي هادي هي أوميغا أو تروا، يعني هي أوميغا أو تروا فيكتوريال، هنا عندنا كذلك أوميغا أو تروا، أوميغا أو تروا فيكتوريال أو أم، و أم كما شفنا هي غو أو عفوا غو أو أن، يعني تبقى كتساوي لينا هي إكس دو بوان، غنعوضو إي كيفما قلنا، كنا لقينا هي كوسينيس في بالنسبة لأو أن موان سينيس في بالنسبة لأو دو، بلوس عندنا هادي نحاول نحسبو هادي هي الأولى، كنحسبو هادي هي الأولى، عندنا هنايا أو أن أو تروا عفوا أو دو أو تروا، نشوفو هاد السونس بحال هكا، عندنا أو تروا فيكتوريال أو أن هي أو تروا فيكتوريال أو أن هي أو دو، هاد بقى لينا هي أوميغا فوا غو بالنسبة لأو دو، هاد جوج هادي عطينا هذا، دابا غنحسبو هادي، عندنا أوميغا، أوميغا فوا أوميغا هي أوميغا أو كاري هي غو أوميغا أو كاري، عندنا أو تروا فيكتوريال أو دو، أو تروا فيكتوريال أو دو، يعني رجعنا باللور، تولي عندنا هنا واحد ناقص، يعني أو تروا فيكتوريال أو دو هي ناقص أو أن، نحاولو نكتبوها بالترتيب، عندنا إكس دو بوان بالنسبة لأو أن عندنا إكس دو بوان كوسينيس في ناقص غو أوميغا أو كاري، هادشي كامل بالنسبة لأو أن، بالنسبة لأو دو عندنا إكس دو بوان سينيس في بالنسبة لأو دو، هادي هي لاكسيليراسيون دونتريمون ديال البوان إم. دابا وصلنا لأو، شوف واش مطلوب منا، قالو لينا نحسبو لاكسيليراسيون دو كوريوليس، أو عندنا لاكسيليراسيون دو كوريوليس ديال البوان إم لي كتساوي كيفما شفنا في الريزومي لي هي هادي، لاكسيليراسيون دو كوريوليس هي دو أوميغا دو R1 بارابور à R فيكتوريال لا فيتاس غولاتيف، قلنا هي جوج ديال فيتاس روتاسيون دو R1 بارابور à R فيكتوريال لا فيتاس غولاتيف ديال البوان M لي كتساوي هي جوج، هادي كنا لقيناها هي أوميغا أو تروا فيكتوريال لا فيتاس غولاتيف حسبناها، ها هي خرجت لنا هي غو بوان أو أن، هي غو بوان أو أن، غو بوان بالنسبة لأو أن لي كتساوي هي جوج غو بوان أوميغا، عندنا أو تروا فيكتوريال أو أن، عندنا أو تروا فيكتوريال أو أن لي هي أو دو، هادي هي لاكسيليراسيون دو كوريوليس ديال البوان إم. شوفو دابا آخر سؤال اللي بقى لينا في السينيماتيك، كيستيون 7، قالو لينا لي لوا دو كومبوزيسيون دو فيتاس اي دي زاكسيليراسيون سونتيل فيريفي، يعني واش هاد لا لوا كيفما شفنا هنايا هادا هو لا لوا كومبوزيسيون ديال لا فيتاس، تيقولنا بلي لا فيتاس ابسوليد كتساوي لا فيتاس غولاتيف بلس لا فيتاس دونترينمون، وكذلك ديال كومبوزيسيون ديال لي زاكسيليراسيون كتقولنا بلي لاكسيليراسيون ابسوليد كتساوي لا سوم ديال الغولاتيف لونترينمون كوريوليس. قلنا واش هاد لي لوا تحققوا لينا، غنشدو غنقولو بلي لا فيتاس ابسوليد ديال البوان ام كتساوي هي لا فيتاس غولاتيف ديال البوان ام بلس لا فيتاس دونترينمون ديال بوان ام، وغادي نجمعوهم، غنجمعو هاد لا فيتاس غولاتيف اللي خرجت لينا هنايا ونجمعو مع هاد لا فيتاس دونترينمون اللي خرجت لينا هنايا اللي هي هادي، وخاصنا نجمعناهم الصوم ديالهم نلقاوهم ديك لا فيتاس ابسوليد اللي كنا لقينا في الاول في الكالكول ديريكت. وكذلك غنشدو لاكسيليراسيون ابسوليد غنقولو كتساوي هي لاكسيليراسيون غولاتيف بلس لاكسيليراسيون دونترينمون بلس لاكسيليراسيون دو كوريوليس، يعني غنشدو هاد لاكسيليراسيون دو كوريوليس اللي حسبنا هنايا وكذلك دونترينمون اللي حسبنا هنايا اللي هي هادي مع لاكسيليراسيون غولاتيف اللي هي هادي،
غنديرو لهم لا سوم وغنلقاوهم هي لاكسيليغاسيون ابسوليد اللي كنا حسبنا في الاول باغ كالكول ديريكت، وغنلقاوهم كيتساواو بحال بحال، وغنقولو بلي ديك لا لوا دو كومبوزيسيون ديال لا فيتاس ديال لاكسيليغاسيون راه تحقق لينا. وهنا غنكونو انتهينا هاد البارتي هادي. كندوزو ان شاء الله الريزومي الثاني اللي غنديرو فيها هاد لا ديناميك هادي، نديرو ريزومي على لا ديناميك، ومن بعد غنديرو فيها من بعد مورا ديك الريزومي غنخدمو هاد لا ديناميك كيبقى لينا هنايا، نخدمو هاد ليكزام هذا، وحاولوا تخدموه بوحدكم باش تفهموه مزيان. ومتنساوناش بصالح الدعاء ديالكم، والتوفيق للجميع، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.